Salut tout le monde، alors معكم اسميرالدا غانيا. بمناسبة العام الجديد نقول لكم عام سعيد ان شاء الله، كله فرح وكله هناء وسعادة، وربي يحقق لكم واش راكم متمنين. Voilà، merci.